السلام عليكم، حلقة جديدة ويا ابطال EGI سكواد. حلقة اليوم ويانا الضيف الكابتن المونديالي العزيز الكابتن ايمن حسين، نورتنا. الله يحفظك. وشكرا لك على حضورك ويانا. حبيبي. احنا اليوم متشرفين والله بيك. كلش سعيدين. ونتمنى لك الموفقية وللمنتخب العراقي. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، سعيد نكون متواجد بيناتكم. شكرا ان شاء الله لك. تكون حلقة خفيفة ان شاء الله على المشاهدين. إن شاء الله. كابتن، احنا ولا مرة من سوينا هذا البرنامج قدرنا نجيب الشخص. لا، اليوم رقبتك. ان شاء الله نجيبه. ان شاء الله. والله حلقة اليوم خمن اللاعب المحترف مع الكابتن ايمن حسين. عندنا 6 لاعبين محترفين راح يسوون مجموعة تحديات، واحنا راح نحاول نطلع اللاعب المحترف الوحيد، طبعا بمساعدة كابتن ايمن حسين. وان شاء الله يا رب يعني نطلع اول واحد. يعني من صدق ان شاء الله نجيبه. اليوم على الله وعلى كابتن ايمن. ان شاء الله. بركة بيكم ان شاء فالين الله. بيك احنا بهاي الحلقة. لا تنسون تحطون like وتشتركون بالقناة. إيه، يا ابو ليش. لا تفوت فرصة المشاركة بفوز، وادفع بكي وحصل تذاكر فوز، وانتظر السحب الأخير يوم الجمعة 12/6، ويا فوز راح تتهنى. خلينا نبلش حاليا بالفقرة الأولى وهي ركلات الترجيح. يعني كل شخص له ركض. محاولتين. رقم 1. اليمنى. توكل روح. شنو اسمك بلا زحمة؟ حسين خماس. ولك الخير ان شاء الله. إيه، سجل. رقم 1 يا رقم 1. حسين خماس اكتب. حنطيب والله انت ركزت لي بالمشي وهالاشياء. إيه. إيه، هلا. مارتينيز. حجي جوجي جوجي محترف. جاي نفرزه. مارتينيز. يا الله، اقول لك شلون ارتبكت. اي والله. يمنى هاي. لازم. اوه حلوة. كابتن ايمن يمك. وراك التقييم. يمك. بعد كابتن واحدة. بعد لا، بعد محاولة، بعد محاولة. بالحظ بالحظ. أيمن. قل له لا، قل له لا. قلت لك غير انا شايفه. ورا شو ورا. يا شايفه. قيم قيم. قلت لك منها. بس لا يعني لا. احنا المفروض ما نقيم. ليه؟ كابتن ايمن موجود. هو بالسرعة ويشوف. احنا من 10 10. يلا ترى اكو تحديات بعد، يعني مو بس تحدي واحد. ايه قيم تقييم. 10 من 10 عم منطع. يلا هسه المتسابق الثاني قدم. المتسابق الثاني. ايه. يا الله. اذا ضيع نستبعده قوة. حجي دير بالك. حجي شو عصبي عصبي عصبي. اقول لك غايم يستبعد وهو مدرب. وغير تشكيله اساسية عندنا. استدعي ويستبعد. اقول لك تحسون مشيته هيك عصبي؟ لا تحسه متوتر. انا عاجبني الجولتي ما نزلت ضحكته. والله. والله تخيل يخسر ويظل يضحك المدرب. انا لا. كابتن بمجال يفوز. بمجال. يفوز. وانت هم تقدر تفوز. كل ما تدفع بكي اكثر فرصتك بالفوز تكبر. ويا فوز تحصل على تذاكر تدخلك بسحبه ال 100 مليون، ويا فوز راح تتهنى. لابس حذاء مال تارتان مو مال كلهم ما صدق والله. انا اقول لا. لابس. عبالي لقفت فد شيء قوي. يلا الثاني. كابتن ايمن شو تحس ولا مو؟ لا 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 بأس، لا بس اكتب اثنين. لا بس. صحيح. احنا نغش التقييم. كابتن حلوة حلوة، عاشت ايدك. انا كتبت عاشت صفحة ايدك للبيت. كابتن. مو تقييم، كتبت للبيت. لا لا يضحكون. رقم 3 فليتقدم مشكورا. حاطينه مالنا بيلو شنو؟ مو هو. لا باع بس أنا يعني اشياء عمودي الطوبه حطها لا. يضبضبها عليه. والله. عافية قوي. حلوة. المحترف الجوجي. جولتي جولتي 10 من 10. عاشت ايدك تايسون. لا شوف شرع عن طيطاقه راح يقوم يصد حد حد. يلا يا تايسون، يلا يا تايسون. المحترف الجوجي شباب لقيناه. رقم 4 حبيبي. صار عليك تفضل. ضغط هسه من كابتن ايمن. بالتوفيق. لا بالتوفيق. بالتوفيق ما شاء الله مبين مشيته. 15 على المشي. ويا جنجن جنجن. والله زينين. هاي قلت ماكو، زين هاي لا، شارب. صدق. لا ما هذول لو واحد لو اربعة. لا لا لا. اوه. شلون انطى هاي المية. 4 1 و4. ترى راح تشوف منه. كابتن ايمن شو رايك بالهاي يا يا. هاي سوى تمويه انه راح يجوز قوي ولعبها هيك. هو هسه شوف هسه باع كابتن نص صوتك لا تكبر راسه. باو باو هاي لابد. اوه ضيع ضيع. ماكينة شوطي. ما عليك كابتن هي تنقاس من لا، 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 لا. اكو هواي بعد. انا لطيف. مصطفى تلعب حيل. سبعة. عم فات تلعبون حيل. نقول هو ضيع. هاي على المشي انطى هسه. لا لا لا. فكر ما زايد. عليك بالجزاء. حسيت افكر زايد بيها. انا اقول هو ضيعها. أنا ممكن العشب. لا مو العشب. كابتن رقم 5 بلينغهام. يا الله انا ريالي مأمل بيك. ما مرتاح انا بصراحة. مشيته زينة بس عنده كرش. اي تايسون، اي. عمي تايسون صدق كم جزاء؟ عنده طاقة الله اكبر، لو لاعب غير. عمي تايسون يسوي حلقة ورا انا وياك. اوه، يلا بالثاني بالثاني. عجب بلينغهام، وهاي صار لي ساعة اعزز لك. هو رونالدو يضيع عادي. يلا يلا، عشت ايدك. عادي عادي. تايسون، اريدها منك هاي. عاشت ايدك تايسون. زين هاي. زين، حلو. 5. والله تقييمك بمكانه، مال 4 انطيته 7 وهذا انطيته 5. يسراوي؟ جاب لي إياه. إيه. لا والله. آه. بس جوتي مناوي. عادي، ما في مشكله، ايش مو فيه. حمود يتوازن. توازن. هاي شلون؟ غير الله ان شاء الله. الله والله صدق. يلا رقم 6، تفضل. يلا تايسون، صدق شنو هي؟ غير مرة إني. 6 راح. هاي out غير؟ من هسه تنطي. مبين ماشي. يا. اوه، وقعت الجول. ما يا. على الكاميرا، انت مالك في الجزاء. ما في علاقه، انا شوتك يا شوتك. 2 هو راح نعطيه، بس لعبك لا لا، يعني عود انبهرت. ترى انا طالب تربيه رياضيه. اوه، يمنى يسرى، اوه، ديمبلي ديمبلي. لا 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 لا. بطل كابتن، حلوة كابتن. عاشت ايدك. والله المحاولة، اهم شيء المحاولة. حاليا شباب خلصنا التحدي الاول اللي هو ركلات الجزاء، وراح نشوف تقييمات الكابتن ايمن ونشوف منو صاحب المركز الاول. تحس راح يفوز؟ احس راح يفوز رقم 1. رقم 1؟ اي. بمجال يفوز. يعني هم كلهم يعني زينين ما شاء الله، بس رقم 1 يعني هو الافضل. رقم 1 محصل اعلى تقييم للكابتن بعد ايمن. كسر راوندات بعد. بعد احنا ما نريد يعني نحكم. هاي لازم بالجزاء، نطلع واحد يعني. تقييم بالجزاء. بالجزاء. بس احنا لازم نطلع لازم واحد. نطلع واحد نصوت هسه. عليه. لازم نطلع واحد؟ ايه. إيه. صوت عليه إيه؟ نبديها من هاي نجمي. هاي لعد لازم نشوف شنو مشاوره مشاوره. من نجمي. صوت على واحد. يلا نبديها من نجمي. ترى انا بقيت التقييمات مال. يلا عادي. يلا عادي عادي. والله عادي اي تقييم، انا خبرتي بالطوبه لا صفر. تحكي التقييمات. انا اقول رقم 2. رقم 2 مو لاعب. نصوت عليه يعني؟ انا برايي. انا رقم 2، الله يوفقه وجيد كان، بس مو اللاعب المحترف. كابتن يمك هي بعد، احنا بصايتك ترى. لا، هو يعني واضح يعني انه رقم 2، هم كلهم زينين حتى رقم 2، بس لازم تطلع واحد، تختار واحد يطلع. فاحنا نعتذر، يعني انا بالنسبه لي انه انا اختاريت رقم 2 ايضا ويا الولد. انا رقم اختلافي 2 عليك. شباب، انا كلش creative، راح اختار رقم 2. يعني احنا صوتنا انا وغير كلش راح ياثر هسه. إيه، لا اكيد. ونعتذر من عندك احنا. نعتذر وعاشت ايدك. نعتذر. يا حبيبي، ان حبيبي. شاء الله مشاركتك ويانا كافي تكفي. إيه، صفقة. شكرا لك، شكرا حبيبي. حبيبي البطل. شباب، ال round الثاني راح يكون مثل ما تشوفون تسديد حرات، كل شخص راح يكون عنده مره واحده، تجربه مره واحده، وراح نبدي برقم 6 ونقول يا الله. تخيل نفسك، يعني مهمه هاي الحره كلش بحياتك. يعني اعتبرها هي هاي الحره مالتك مال الفوز. خذ وقتك، يلا. هي اللي يجيب كاس العالم. دار الزاويه. وجه واحد. حلوة تايسون، حلوة حلوة، رقم 6. عفوا، رقم رقم 6. 6 قوي. تايسون. ضف تايسون انا بالقائمه مالتي. حاليا شباب، رقم 5 هو اللي راح يسدد الكرة. إيه، اوه، بعد تايسون. تايسون. عافيه تايسون. تايسون. حلوه تايسون، جتك عافيه من كابتن ايمن. حاليا لاعب رقم 5 وتايسون الحارس يوجه. عموما تايسون لازم تطلع. قدم تايسون، وجه واحد. زينه. الجزاء، يلا عادي، تعال تعال، ما يخالف السرعه. انا مزامط بيك ترى، قلت لهم انت. إيه، يمك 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 يمك. موضوع شوي بيشارك. قد ايه. عاشت إيدك. ممتاز هسه. هلا بتايسون. حلوة تايسون. والله لك تايسون تايسون. على كيفك وياهم. ثلاث خطوات مع رونالدو. والله تايسون. تعال رجلك. شوي يرجع، اي شوي يرجع بعد، اها. يلا. يلا الك. يلا روح. اداء هسه حلو. والله حلوه. طيب الامان. لا بس زين. شيل من التقييم. لا حلوه، ليش؟ يعني غادي يصير لوتي يعني. يعني المفروض يفر هيك خارج قدم. لا هسه رقم 4 شنو؟ رقم 4 خارج 4 الحسبان. لاجئ ما شاء الله. قيمته 7 يعني، بس هو على الباقي. بعد يخدع تايسون، بس تايسون ما يخدع. 3 يمكن على هلا. هلا هلا تايسون. كافي. تايسون راح وانت يقول. صامي ما يلعب. جدار بعيد ترى يا ولد. واقف تايسون بعد. ما فيها. عاش ايدك. واضح من راح يطلع. عاشت ايدك حبيبي. رقم 1 حاليا اللي هو الامال كلها عليه. رقم 1. اعتقد يسراوي. لا لا، حرة ما قوية. ما اسولف لكم مره من خسرت عبد الله. اي سولف لنا، لا سولف لنا. 30. سولف لنا، لان احنا تدري شنو سامعين الجزئيه من شافها من يمه، نريد نسمع الجزئيه هو يحكيها من وجهة نظره. بس شنو وجهه نظرك والله؟ اقول لهم انا انطيت الفوز. هذا رقم 1 زين. خلينا نشوفه نقول بمجال يفوز لو ما يفوز. تحسه يفوز؟ خلينا نشوف. مجال يفوز. يلا روح، كنا معتمدين عليك. حلو. حلو والله. حاليا وصلنا مرحلة التقييم، لازم نقصي لاعب. بس ترى من نشبي. بلش من غيم. لا، وقف. من كابتن أيمن، من كابتن. نبلش من هنا من هنا. اول شيء يعني اكيد هو هذا، انا بالنسبة لي ما احب انحط بهذا الموقف يعني. احنا والله حكم. ما يعني الموضوع ترى موضوع بس هي يعني هاي لازم لعبة. واحد يطلع. ايه. ايه. انا اقول رقم 3. انا هم اقول رقم 3. ايه صح. انا هم اقول رقم 3 والله العظيم، هاي تقييمات شخصية يعني. ويقول وراها. والله احس في تقييم شخصي، مو؟ والله كل كاتبين انا التقييمات هاي. لا، هم ان شاء الله كلهم زينين، بس كابتن ايمن قيم على الاداء. بالضبط. ايه. يعني وإن شاء الله مو كل فقط البركة. الشغل. حبيبي. 80. شكرا جزيلا شكراً كابتن. حبيبي. شكراً حبيبي. عشت ايديك. وهسه شباب راح نروح على التحدي الثالث، راح تكون لمسه وشوت. يلا. يلا. خلينا نبلش من رقم 6. 1 1. 1 6. لا، إيه، بالأخير. 6. 6. لا، خلاه اخر واحد. ما يخالف، ما يخالف. روح 6، روح. هسه انتم بيه مشاكين. رقم 1. فوق كابتن، خلينا واحد. نبلش. منك لو كابتن ايمن. كابتن أيمن. لا والله، هو قال رقم 1 مو من عندي، لا. هاي منك. يلا انتبه. من يشوت؟ من يشوت؟ حبيبي باوع. من يشوت؟ هو رقم 1. من برا يشوت؟ لا لا. من جوا؟ يا باص، يلا. يلا. سكنها قريب. يعني لمسه واحدة حلوة. لا. رقم 5 يتفضل. ماشي تغش. شنو رايك كابتن ايمن؟ هاي الثانية حلوه. احسن شوية. احسن شوي، احكي عندي صوت، خلينا نسمع. نعطيه 5 من 10. شوي احسن يعني. لا، زين، كل زين. بالتسديده احسن يعني. رقم 4. 4 كابتن. عليك عليك امال، رقم 4. يلا لمسه واحدة حلوه. تسكينه حلوه. اوه، زين لو تايسون. لا والله عاد الشقة والله. ممتاز والله. لا، رقم 4 فتشي. خلي بيك مزامط بيك رقم 4. خلي انا نطير. يلا بعد شوط ثاني، بعد شوط ثاني. نطير باص. انا كل واحد. لا، مو لازم. يلا، يلا، روح، يلا. قدم هاي، ما نقدر. شكو شكو. نظلمه، خاف نظلمه. رقم بس. 1. ثواني ثواني كابتن، بيك من بيك من عوض. ليش هاي؟ يمكن ما حد سجل. لا. هاي ليش هاي؟ بعد يا رقم. هاي هي. خلصوا خلصوا. خلصوا. انا اسمي يعني احسن شيء شفت رقم 4. رقم 4 احسن شيء. هسه شنو؟ لا، احنا ما عندنا باحسن شيء. احنا لا، لا، واحد لازم خليها يطلع. شغلة صحيح. رقم ليش ما نسوي شوتين؟ كابتن، انت شنو رايك من الرباعي الموجود؟ والله كلهم زينين ما شاء الله. هسه خاف انه بيحكي خطيه وتقول لنا. إيه. لا لا، هسه احنا مسجلين. كان اخير واحد. هو رجال مقيم، هو مقيم. اي، انا مقيم. هو مقيم. انا على تقييمي. انا ما لحقت اقيم، معتمد على سريع يبدا يغش. عبود، من يمك شنو؟ انا اقول حتى لا تورطون الكابتن. طبعا انا رقم 6 بالبدايه، طبعا انا كان امل برقم 6، بس ورا هاي اللمسة وباص، لمسه وشوت، رقم 6 خليتها بالزائد. والله. لا، احنا يعني بالعكس. نصوت عليه. اي، نصوت عليه، بس هو يعني كل البركة بي ويخبل، بس هو لازم تكتشف يجوز بعد مدافع اللاعب يعني، المحترف. يجوز هو اذا احنا ما كنا مطلعين اللاعب المحترف، لا مستحيل. انا رقم 6 بصراحة والله تقييم. والله ترى مو واحد ورا كابتن. الآخر. والله دا قيم على رقم احكي 5. على الاشياء. انا شفت رقم 5 اصوت. رقم 5. انا يمين صوت على رقم 5. رقم 5. شلون شلون؟ إيه. انا مسجل. هسه زين، انت يا انا رقم. ما صوت، انا حصوت حكون مختلف واصوت على رقم 5. احسنت بلينغهام. انت من يمك غيم حبيبي العزيز. انا ما ادري أنا يمكن 5. شبه جيت بالارقام. شنو؟ قلت 5. 5 ب5 ب5. ايه. 5 5. كابتن ايمن. انا لا، انا رقم 6. تعادل وصلنا. بس هم بالنص لازم هسه يعيدون يشوتون النوب. تعادل، هم إيه؟ اثنيناتهم بس. والله حلوة. 5 و6. يلا، يلا. تعادل صاروا. بس. حلوة. اي، 5 و6، كل واحد شوت. يلا. والله حلوة. انطينا الحارس. التايسون، انطيه كره. عمي كابتن كان يوتيوبر. لا، كابتن ايمن ما يدري يظلم احد هو. يلا. إيه، هاي. هسه تسكينه حلوة. تعرف والله. هي نفسها، خليها الكره يمك، خليها يمك، ايه. يلا، رقم 5. يلا. رقم 6. شوف، خلينا نشوف رقم 5. سكن. اي عمي. افترت انا هسه. 6. انا ابقى على احنا قرار. منافقين حجي. انا اقول نبلش تصويت قبل من HP. رقم 5. كابتن ايمن. انا 6. انا 6. انا 6، حوالي 6 انا. يلا. انا 6. انت ليش بغيت 5؟ طبعا شكرا حبيبي. شكرا لك حبيبي. شكرا. كابتن. حبيبي. عاش ايدك. حاليا راح نروح يلا. للتحدي الرابع، واللي هو تسديد على العارضة العارضة. من خارج محاولتين. منطقة الجزاء. محاولتين. ومحاولتين مو وحده. يلا. يلا. هاي بعد شو اسمه. على الخط حط على رقم الخط. 5، انت شو تسوي؟ خلي الكرتين. على الخط. اي حتى قبل تسدد خارج منطقة الجزاء. على القوس خلينا هنا. يا الله، اريد اسمع الطن مال مسعود وزير. يلا يلا يا الله. شوت لي الثانية بالله. مو افضل يضربها من جوا. يا رقم. هو بعد. احس حظ اكثر من احترام. مو هي لا، تكتيك- لا، هي لا، لا، هي هاي لا، تكتيك. لا لا، هي هاي تكتيك. يلا، يا الله. رقم 4 مزامط بيه. والله. يلا. يلا يا كابتن. زين. يلا رقم 4. طلع مدافع بالله. اي عادي، هو عادي، محترف عادي. يعني باي مكان. يشوت يعني. رقم 4. شباب وصلنا للنهايات. اي وقف وقف اسرع. يلا ركز ركز ركز. هاي شنو هاي؟ على العارضة. هاي كارثة هاي. مو على العامود. لا لا، ممكن لا لا. بعد. يلا يلا، ايه فهمت. هي اللعبة شوي هاي صعبة ترى. هاي صح، هاي صح. هاي حلوة، وهذا التكنيك بدي احكي. هذا التكنيك، ايه. صح صح. انا ادري الاولى تخدعنا وراها زحلق ايه. زحلق. انا قلت لكم خوف. زحلق. يلا صار رقم 1. شباب ابو ابو رقم ابو. ها؟ رقم 1. هاي ايش بيك؟ رقم 4 1. يلا. التكنيك. زين زين، بس عادي. خف خف شوي شوي، خفف. ترى جزء زين ملاعب. زين زين. كابتن ايمن، هي افضل طريقه للعارضه هي من مو جوا. وش تكنيك، هو كل لاعب عنده تكنيك. هسه كل لاعب عنده تكنيك عالي، اول كره يجيبها 10 واحد حتى بالقوة. ابي أوه. يعني ممتاز. هو يلعبها من جوا صح؟ 4. رقم 5 هسه دورك. لا لا، لا. ها، لا، ها، رقم هاي. خلاص خلاص خلاص. لا، تصويت. تصويت. اني رقم 5 طاير. انا هم رقم 5. رقم 5. 5. 5. 5 5. 5. عاش سيدك حبيبي كابتن. ونعتذر. عاش سيدك كابتن. شكرا جزيلا. يا بطل. لا تفوت فرصة المشاركة بفوز وادفع بكي وحصل تذاكر فوز وانتظر السحب الأخير يوم الجمعة 6/12. يلا التحدي الاخير. بس بدون تدخلات عنيفة من هسه رقم 1. لازم الشاب يراوغ الشاب. مرة يدافع مرة يهاجم. اي تايسون اي. اوه حلوة حلوة. حلوة حلوة حلوة. رقم 4 هي دائما الثانية، انت بالاولى تشيك وبالثانيه امانك امانك يا قوي يا عبود. حابة هو رقم 4. ايه حيل امانك قوي. نتراهن. زين شارمك رقم انت 4. قلت. يلا. وحده من البعيد تقدر. لا، راح عليه سريع، راح عليه سريع. مد رجليك. وانت الا على اليمنى. بس تدرون ما احسه يعني مركز يراوغ وهيك. هو مدافع، اظنه مدافع. تحسه ايه. انا احسها بس تك. اذا مدافع ويراوغ ترى كل ويفوت زين. ويشوت. انت شو رايك؟ فيران توريس. خلينا نشوف رقم لا 1. ممتاز. رافع راسي. انا اعطيه 9 من 10. والله اتش ما عاد قد الطا؟ قد؟ 9 من 10. 9. شباب صوت لا تسمع. اي ملاحظ. عجب عجب، هذا العشرة راح يحصل رقم 1 ذا بوقته. لا يصير له واحد، يصير له واحد. يجوز ياخذ 10 من يعني 10. احسه مدافع. يجوز ياخذ 10. إي والله. اعتقدت انه سوي له بنكه. إيه. رباط صليبي يرجع لها. كابتن سؤال. رقم 1. جواب. احلى مهاري. موقف او اجمل موقف صار وياك بلعبه، يعني هو هذا دائما يخطر على بالك. اجمل موقف. واجمل لحظة صارت لك بكره القدم. اجمل لحظة. يعني لحظة يعني فخر مثل مال نقول. بوليفيا. لا، انا اشوف انت ما طول تلعب بالعراق. إيه. انت فخور بنفسك. هاي من سنين يعني اكيد. تلعب منتخب. لان تعرف المدرب يختار 23 لاعب من 45 مليون، فهاي هي لحظة فخر انه لعبت او ما لعبت. صح. هواي مثلا عندك لحظات انه فخر، لكن أنت تردد بذهنك. الاكبر والاهم مال بوليفيا يعني. اي والله. والله قمزتنا من الصباح يا يعني بس اكيد الشوارع. هسه انا ظل بنفسي مال اليابان، قبل شوي سالتك عليه، اكيد مال اليابان بالمرتبة الثانية. يعني كشيء. انت لا، تريد مال تريد الارجنتين. الارجنتين مال اولمبي هاي؟ اولمبي. اي هم صح، هم صح الارجنتين، بس لا مال اليابان. هو يريد يوصل، مال اليابان. لا تدري شنو. لا، انت جاي معلوماتك يعني حتى هسه بعدك ما تخويت. لا لا والله لا، هذا مال اليابان. أنا يجوز ليش تحاضر الملعب. انا بالتحدي قبل 6 ايام خسرت. 3 سنوات، اي والله. بس ايش انا تحجون مال يسوون هيك؟ ايش انا مال تحجون؟ اليابان. ايش تحجون؟ لا، هاي مو خاف الكاميرا، مثلا نوبات تحكي حكاية مثلا تكتيك او إيه، صح. يعني حكاية متى تطلع. هسه انت من غلبته ما حطيت هيك. بس والله بس خليني اقول لك ليش انا مال اليابان ضال. اقول لك اخاف هم ما يدرون، هاي الحلقة واقف بس خلينا نشوف. يجوز. هاي حلقة هنا انغلب. يجوز لان باوع، لان انا كنت حاضر. اخاف ما شايفه واحد. تقريبا كم مليون؟ 2 مليون واحد يمكن شافني دانسح. شو حتى مال اليابان لستوها عمي. بنفسه بنفسه. مال اليابان. مرة ثانية. اي والله، لا لا، مال اليابان مو يعني شوف كنت حاضر بالملعب. هو يقول لكم واجد. لان اليابان كان مرشح اول. هو يقول ما اليابان كان مرشح اول بالبطولة، يعني شايف من يجيك فريق لا، وجه كان فايز على عنده 20 23 ما ادري ايش قد يعني فوز وفايز على اليابان والمانيا وهاي. وانت ويجي شيش بالملعب. يقدر يقول ويا كنت في الاستاد، يعني شايف، ويجي انت كنت مصاب بالهدف الثاني مو؟ اي صح. الهدف الثاني كنت مصاب، الهدف الثاني كان مصاب ويسجل. يلا كابتن. يلا. الك. اعطيه كره. قبل هجم عليه، هجم. مدافع. هذا مدافع عمي. مدافع هذا عمي. مدافع اي. هاي فاول، هاي فاول عمي، هاي فاول. تنعاد. ما بيها. هاي فاول رقم 4. احتكاك هاي عادي. شنو؟ ما بيها شيء، انا اشوف ما بيها شيء. لا عمي يعني يعني جزاء بس فاول يعني. ما بيها. يلا هاي المحاولة الثانية يلا. شلون ما بيش ما جرب. بيها شيء. يلا، يلا يلا. روح عليه سريع. مرة. يلا. اقلبه. اوه. اقف اقف. لازم تطلع برا ال box. عمي قلنا لكم رقم 1، والله ما ادري شنو الحيرة. مدافع. كابتن ايمن أربعة مدافع. هسه احنا نستسلم يمك. أربعة مدافع. انت تحت علينا. لا يعني هسه اثنينهم زينين. هسه بالدفاع رقم 4. رقم 4، وبالهجوم هم رقم 4. رقم يعني 4 اي والله، رقم 4 يعني عزز انا اللي مالته. اشوفه ما اعرف هسه مين اللاعب المحترف، ما اعرف كابتن انا أنا. اطلب منك طلب، بس هالمرة خلي ثقتك بي. وداعتك. وصوت. لا. اقسم بالله كابتن، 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 اقسم انا راح بالله. احط رايي بعد، انا ما ادري. إيه. هسه هاي الاخيرة بالدفاع رقم 4، يعني ما شاء الله قوي، وحتى بالهجوم زين. الولد هم مهاري ما شاء الله، رقم 1، بس هو البنية مالته ضعيفة اعتقد يعني، فانا بالنسبة لي اختار رقم 4. شكرا. كلنا راح نختار. اجمي. انا مختار. اجمي ايش قد؟ كابتن والله العظيم راح تنصدم، هسه راح نشوف. عشان يطلع رقم 6. فار. طبعا بعد ما رجعنا للفار بعد اكو محاولة الرقم 1 لان فاول على رقم 4. وبلكي تتعدل افكارنا. انا اشوف احتكاك عالي احنا والله دوري أنا اي يعني. بس هو يعني الكابتن هم فار يعتبر، يعني بس كابتن نعطيه فرصة كابتن. يلا. ما يلا عنده فرصة. نعطيه فرصة يلا اخيرة. رقم 1. يعني الاحتكاك يشوفه عادي كلش طبيعي. لا هاي ما سوى شيء. يلا. ضرب الكاميرا. عمي بعد الوقفة شباب ما رقم 4. اوه. هم 7، هم 7. بس والله ما يعرف مستحيل. لا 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 لا. منو؟ رقم 1. يلا يلا ابطال. انا نفس رايي ما غيره. انا هم نفس رايي. نفس عاش المبدا. ايدك اجمي. نفس راي استاذ. ثابتون على المبدا. طبعا هسه راح نصوت HB. انا قلبي ما ينطيني بس راح اصوت على رقم 1. لا احنا شنو نريد واحد؟ المحترف. المحترف. محترف منو؟ محترف. لا لا نقصي. رقم 4. لا لا. رايي الشخصي. نختار محترف. كابتن ايمن اكيد رقم 4. رقم 4 يعني على شوف احنا ما ندري هسه يجوز ما يطلع هو المحترف. هسه يطلع مطلعين احنا المحترف. اي يجوز تدري؟ على مطلعينه. القفله. بس احنا نشوف. احلف انا بالنسبة احلف لو لي لا، احلف لو لا. لا ما يحتاج حلفان بدون رقم حلفان. 4، رقم 4 كابتن. هسه يطلع بدون وجه. رقم 4. صدق صاحبي يطلع. لا لا هو يعني هسه ما ندري به، بس هو مبين من اللي شفناه. داخل الملعب رقم 4. اي صح، انا همات يعني. ما بي كسور رقم 1 ما إي شاء والله الله. عاشت ايده. الله يحفظك. حبيبي. فانا اختار عبد رقم الله. 4. يلا. انا 4 همات يعني. طبعا على اللي أشكر شفناه HB. يعني. اشكر HB لان اول round يصوت بدون ما يسمع كابتن لا، ايمن. طبعا. هم هنا راينا بعد ما له قيمة انا وكابتن غير. لا بالعكس. لا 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 لا. أنا أشوف لا رقم عبد الله شو أربعة. السالفة؟ لا لا. شنو؟ 4. طبعا يعني من الوقفة بصراحة، من النزول مالته مال الدفاع والتحرك رقم 4 ولا قصور رقم 1، بس نشوف ان شاء الله، يعني ان شاء الله نفوز ان شاء الله هاي يا المرة. الله. وطبعا هسه راح يدخلون كل الشباب المشاركين وراح نقول يعني هسه تصويتنا المحترف. كنا 4. ايه بس هسه راح ما يدخلون قاعد كلهم أبغى. وهو راح يظهر نفسه المحترف. يا صعب. تخيل يطلع مو رقم 4 كابتن ايمن. يلا. طبعا احنا وكابتن ايمن اختارينا اللاعب رقم 4 اللي هو المفروض اللاعب المحترف، وهسه راح يدخلون المشتركين. إيه، هو طبعاً هو صفقة لاعب رقم 4. رقم 4 اقنعنا، وبالتالي هو اقنعنا اي والله. يعني فاز بهاي التحديات كلها. كلهم ابطال ان شاء بس الله. احنا ما نعرف من هو المطلوب. رقم 1 بس بصف رقم 2 بلا امرا عليك. اي خلي تتصفط، احنا دائما نسوي طقوس. إيه. احنا نغمض ونقول رقم يعني اللاعب المحترف المحترف يتقدم. حتى ننصدم يعني، لان ما نريد يعني، لان دائما ندري نفسنا ما نجيبه. زين غمضوا ونظل نفتح. والله. صدق خلينا نباع على ردة فعله يا كابتن. يلا. من يمك. يلا. انت كابتن قل له اللاعب المحترف يتقدم. يلا. بس توقف لا تتقدم. بس لا كابتن احسب عمو شوية هاي طقوس. سؤال. اي والله. عم شوف قدامك. اقول 4 مرات خسرانين، كل ما نسويها نخسر ولا مرة جبنا يعني الشخص هذا الصح. صارت تاريخية. زين اذا ما طلعوا رقم 4 شو؟ ما ذب جهده يعني، اللي اللاعب المحترف ما ذب جهده. عندنا عبد الله يراهن بشوار. كابتن انا مراهن، انا مراهن ترى مراهن. مراهن انت؟ اي والله مراهن. يلا. يلا. غمضوا. ايش بش بس بشرني بشرفك. يلا قول له اللاعب ثقوا المحترف. باختياراتكم رقم 4 صدقوني. يلا لا، كابتن انت ها هي احسب إيه، وقول إيه، اللاعب جالس، جالس. لا بعدين ما ثابتين اوقف. يلا. خفيت. يلا. 1 2 يلا 3. كابتن. اللاعب المحترف يتقدم. وشنو يتحركون؟ ما شو ولا واحد تقدم. شنو؟ اللاعب المحترف يتقدم. تايسون المحترف. شنو مقلب؟ تايسون؟ شنو مقلب؟ ما تقولوا لي. اللاعب المحترف منو؟ اللاعب المحترف. صدق والله خبت علينا. شكرا كابتن، صدق والله. ايش قلت لك؟ صدق اللاعب محترف والله لاعب. مقلب. اوقف اوقف، خليه يعرفنا بنفسه ويقول وين يلعب. الله. شوف شنو اول مرة بقناتنا. اي اخلع القناع. ايه. حيو. اهلا اهلا. حيو. اهلا. السلام ورحمة الله. اهلا وسهلا. والله كابتن. عاشت ايدك. والله فرحان. ان شاء الله حبيبي، توفيق ان شاء الله. عشت ايدك عشت ايدك. ماجد محمد، لاعب نادي الكهرباء سابقا، صلاح الدين حاليا. الله يوفقك ان شاء الله. مدافع ها؟ الله يوفقك الله يوفقك. جبناه عدل والله. ان شاء الله. والله العظيم عاشت ايدك. بالتوفيق لك ان شاء الله. شكرا جزيلا. ولكم ايضا الله يوفقكم ان شاء الله. ولك انت الحارس طبعا، الحارس تايسون. تايسون على راسي. تايسون عاشت ايدك تايسون. الله يوفقكم ان شاء الله. ولهنا انتهت الحلقة. طبعا نشكر كابتن ايمن، وكابتن ايمن ريد كلمة للفريق مال جي squad منك. اول شيء سعيد اني والله تواجدت احنا وياكم. جدا سعيدين بيك. والله يوفقكم ان شاء الله ونشوفكم اعلى واعلى. الله يخليك جزيلا. انت وين ما تروح تحقق التاريخ. أيوة. الحمد لله اول مرة نفوز. الحمد لله ان شاء الله. ان شاء الله. الحمد لله. طبعا كابتن ايمن الساعة بالستة راح يسافر، تخيلوا هسه هو دا يصور ويانا هاي، فلازم نآزر المنتخب العراقي بهاي المهمة، مهمة وطن ومهمة 45 مليون شخص. ان شاء الله كل التوفيق كابتن. امين. الله يوفقكم ان يخليك. شاء الله. هنا انتهت الحلقة، تخلون like واشتراك، وكانوا وياكم ابطال EGI squad.